ثقيلة. هادو l'équipe ديالكم هادوما؟ ها؟ ها؟ كاش كاع زيد واسي هذا يرحم والديك. ها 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 دقيقة بك يطلعوا. L'équipe السلام عليكم، تحياتنا كاع l'équipe. اروى الحاج bon كان فيه accident bien sûr، un camion تاع ناتكم دخل فيه un véhicule. على كل حال كاميون تاع ناتكم راهو مرمي لهيك هكا، راهو لهيك كامل في الحشيش، ما تبقاوش تشوفوا. على كل حال oui bien sûr ال véhicule هاوليك راهو مقلوب هنايا هكذايا. الحاج هام لك les camions راهم يمشوا. الحاج انت كنت حتكون شوفير تاع الكاميون هذا؟ انا كنت راح نخرج بالكاميون هذا. قلت لهم قسما بالله ما يجي في يدي. انا جا ال frein secours. هذا كي دير cinquième ومشارجي راك تمشي في الطريق يخرج لك obstacle تموت. صح، ما فيهاش نقاش كاع. صافي ما عندكمش دوك اللي هضر لي ثاني على الاناره. ما عندناش والو، تشوكا كاع عايشين فيها غير شياتين. واحد اخر ثاني كاينين فيها غير شياتين مرقدينهم. وكيفاش انتم لو كان سبحان الله الكاميون يحوزوك من الخدمة. كيفاش يحوزك؟ يديروا لك هادي في هادي، يكرهوا لك حياتك تروح وحدك. يا تسوق يا هادي هي، يديروا لك هادي في هادي، انت مشاغب. صافي يا خويا شوف، معليش صح انت كيما تخرج يخرج شوفير واحد اخر. انت راك تسيني على كي تخرج ما تسيني والو، ما تسيني والو، تخرج هكذا. وكيما تخرج انت يجي شوفير واحد اخر يخرج. هذا هو ال problème، هذا هو المشكل. صافي ما تخرج يومين ثلاث ايام ما تولي تخرج. اسمح لي l'atelier ديالكم شكون يسكلب بها؟ كاين atelier؟ Bien sûr كاين اتولي. وكيفاش ما عندهمش électricien؟ ما عندهمش électricien، ما كاش électricien. عندهم électricien يدير كلش، يعمر ال gasoil، hydraulicien. مانيش نهضر على l'électricien، l'électricien تاعنا خدام وشنو مخدمينو في كلش. دوك راهو كاين bon، او كاين حادث مرور هنا. على باش صرا الحادث مرور هذا؟ فهمنا بك على ما صرا الحادث مرور هذا. سوناكوم هذا كي دير له cinquième ما تقدرش تميتريزيه، avancer بك. ولا طاح لك obstacle ما لازم تفريني 500 متر. تبدا تفريني بالكمية حتى تلحق. هذا الكاميون سوناكوم هذايا لو كان يخرج لك un obstacle تفريني تموت. هذه هي la preuve. ايه la preuve، مرمي واحد ليك هكا ومرمي واحد ليك هكا و véhicule مقلب. محمد صافي هذا الكاميون انا كنت خارج به، انا اللي كانت راح تصرى لي. راك تشوف كيفاش صافي هذا ما فيه والو، ni فرانات ni والو، ما فيه والو. صافي راكم خدامين على باب ربي. انا خدامين على باب ربي، ما كاين لا syndicat ما كاين والو. خلينا نهضروا دوكا على اللي ريغليو المشاكل. ما كاش، ما يريغليوش المشاكل. المسائل ما يحوسوش كاع علينا، ما يجوش كاع. Bien sûr l'équipe رانا نتاكلوا في بعضنا. partagez والله خاوتنا يعانيو هادو تاع يعني سائقي الشاحنات. Déjà هو السائق من الشاحنات هادو راح للسبيطار، بداو للسبيطار وضلوا يسبوا فينا في الطريق. دير clignotant يا حمار. انا مانيش حمار. ياك شي ما كاش ال clignotant. صح ni clignotant ni feu de détresse ni frein secours ni فرانات ni روح وخلاص، روح مشي وخلاص. تهدر تولي مشاغب يحوزوك من الخدمة. هذه هي صافي محتمه عليكم، محتمه عليا. راكم تشوفوا voilà باش تعرفوا كي تلاقاو بالسائقين كيما نقولوا شاحنات تاع ناتكوم هكذا. ناتكوم. انا طحت في gendarme خسر لي الهضرة، قال لي نزيد تشوف، قال لي نزيد نتلاقى بك مبزقك. دوك انا هذه كلمة مبزقك مازالها تحرك في راسي من هذاك النهار لليوم. واش حب يقول مبزقك؟ اي بصح الحاج لازم نتوما ثاني ما تخرجش وانت ورا triangle، ورا triangle ما عندكش triangle. هذا هو الكاميون تاعي. انا في الظلمة في الدخلة تاع مقطع خير. دخل فيا واحد. صح. القانون لا يحمي المغفلين. ما هذه الرسالة تاعنا للسلطات والمعالم تاعنا. ما يمشوش ni avant ni arrière. صافي ما عندي غير ال phare. عندك غير ال phare. انت ال phare كي تمشي به صافي criminel. Phare avant. عندي veilleuse، اروح veilleuse، عنده veilleuse. عندك veilleuse ما عندكش phare. معاناة تاع خاوتنا. هذا يا ها واش كاين. وكي ندخل نقطع veilleuse phare. كي ندخل نقطع خيران ندير ديال ال phare. commodo ما فيش، هاي شوف. ما فيش commodo. ما فيش commodo. هاوليك ما فيش commodo، هاوليك بالخيوط. بالخيوط هاوليك ما فيش commodo. ها كيفاش نشعل ال phare، هادي خاطيه كاع يديك. ها دوك هكذا كي تمشي بال phare صافي criminel، انت واحد كي يحميك. سبوا ولا ما تسبوش؟ على كل حال. كيفاش سبحان الله العظيم. ما نحبش انا الناس يسبوا لي والديا. ال secteur يسبونا، يطيحونا، يخسرونا. الناس دير clignotant يا حمار. الناس ما تعرفش، الناس ما عندكش même pas commodo، ما كانش ال commodo. هاوليك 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 commodo ما كاش. هاوليك ها هنايا، ها هنا نتحمل مسؤوليتي. ورا ال commodo. هاوليك ال commodo ما كاش. هاوليك وراه ما عنديش ال commodo. هاوليك وهذاك ما فيش frein secours هذاك. صافي سوناكوم هذا. قول لي بك يفريني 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 هذا يفريني يفريني. لا لا هذا يفريني. بصح الضوء سوناكوم هذو ما في كلاين. خلاص اكل اليوم الدار. Bon l'équipe على كل حال الحادث مرور سلامات سلامات. صبروا تشوفوا دقيقة باك نستابيليزي la connexion l'image. صبروا تشوفوا تستابيليزي l'image. Voilà voilà راكم تشوفوا الحادث مرور اللي تسبب. كاميو راهو من الهيكاك مرمي هكذايا، كاميو مرمي من الهيك. المهم سيو بارطاجيو لنا الخبر هدايا، يلحق السلطات هما يسيو ديكليو لنا الشوافره خاوتنا. صافي نهضر معاك حاجة، نهضر معاك. les lampes ما عندهمش. صافي نتوما شوافره كاع راكو هكذا. رانا كاع نفس المشكل، كاع ناتكم بناتكم بالاكسرانات. ياك تشوف كيفاش. ماناش نديمونديو في الملاير ولا les lampes برك، خدموا لنا الضوء هذا ما كان. و triangle triangle trousse ما كاش كاع والو، ما كاين والو. يضلوا يركزوا فينا بوليسيه. كون جيت انا ما نخرجش. علاش تخرج بيه؟ والله غير problème هذا. راك تشوف هذا لو كان طيح ظلمه هذيك اللومبا كاع ما تبانش هذيك. Ni feu de gabarit ni feu de stop. هذا شغل ما كانش هذيك. هذا كاميون واحد اخر collègue هذا بوسقيله. هاوليك هاوليك ها واش عنده. القانون يحمي المغفلين، ما يحميش القانون المغفلين. لازم دير clignotant اشارة بلي راك داير. حبيت نسقسيك معليش والله غير شحال من خطره تجيني في بالي les camions هادو ما تنقوهمش ما تغسلوهمش. ما نقوهمش والو، لا graissage لا كدا لا والو. صافي كيفاش ما نغسلوهمش، الفوحه راهي قتلتنا. كيفاش راكو خدامين؟ انا هكذا خدامين على الدراري. كيفاش يغسلوه؟ Commodo باش دير clignotant ما فيهش. قال لك commodo ما كاش. الارض بصح علاش هكذا خو؟ مين راهو ال problème هذا؟ وين راه ال problème؟ Problème من عند المسائل. صح اخويا، problème من عند المسائل. يحبوا غير الشياتين، ما يحبوش الرجال. صح. المهم l'équipe هنا ما نطولوش عليكم، راه ان شاء الله تكون لحقت الرسالة تاع خونا. راكم تشوفوا المعاناة ديالهم كيفاش راهم يسوفريو. على كل حال حادث مرور تاع اللي كان يسوق بالشاحنه راهو تنقل المستشفى ان شاء الله غير الخير. Même خونا اللي دار اللي تقلبت به الكروسه هذه سلامات الحمد لله هكذايا. راهو تنقل المستشفى راح يمشي على كل حال الحمد لله. وال problème هادو تاع خاوتنا لازم يشوفوا لهم حل مسؤولين. يرحم والديكم سيو كيفاش تريقليو لنا خاوتنا شوافره يا خويا، راهم يعانيو والله غير راهم يعانيو، راهم يسبوهم في الطريق تاني وما على بالهمش واش كاين يا خويا. ما ديرش ال clignotant كدا يسبك. انا نسب ما ديرليش clignotant نسبو. لا لا ما يعميني واحد بال phare نسبو. لا لا même هاد الكوامل والله غير عيب خو، والله غير فايحين كيما نقولوا حاشاكم. ما تقدرش تريح كاع فيه خو، كيفاش راك تسوق فيه خو؟ ما هكذاك والفتو خلاص قدرة الله. ايامات الاولين كنت دايما بالقيا وكذا، دوك والفنا. ايامات الاولين نمشيو نتقيا، من بعد دوك الحمد لله والفت. يا خويا الله يحسن عاونكم. الله يرحم والديك هكذا خو، ان شاء الله نكونوا partager خو، او 6000 بنادم يشوف فيها خو هكذا خو. ان شاء الله تكون لحقت الرسالة ديالكم، لحقوها مليونيه كاع ان شاء الله خويا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يلقاو لكم حل يا خويا يرحم والديك هكذا العزيز يا خويا. وان شاء الله ما يكون غير الخير على الشوفير الاخر ان شاء الله. ان شاء الله ما يكون غير الخير. En espérant bien. يا خويا ان شاء الله يرحم تكون والديك. لحقت المسؤولين تاعنا. ان شاء الله خويا، ان شاء الله، ان شاء الله خويا، ان شاء الله. السلام سلام. Mais c'est pas la fin. المهم l'équipe، تهلاو في روحتكم هكذايا، l'essentiel دوك قاعد غير ال véhicule يتيفاكيا وهذه هي وهذا هو. هيا السلام عليكم et bon week-end.